النفس الزكية هي مجموع وصف لكل نفس زكية، وليست لنفس واحدة فقط. من في اليمن من الأطفال وغيرهم من النساء وغيرهم من ضعفاء الرجال وممن ليست لهم دخل بالسياسة يعتبر أنفس زكية، وكذلك أيضا من في العراق، وكذلك أيضا من في الشام، وكذلك أيضا من في مصر، وكل هؤلاء قتلوا على أيدي بني سعود. لكن هي القشة التي قصبت ظهر الجمل هو جمال خاشقجي، يعني هو داخل ضمن هذه الأسماء. فإذا قيل يعني النفس الزكية على مجموعة أنفس، ومنها تلك النفس التي هي صاحب للإمام المهدي عليه السلام. أيتها النفس المطمئنة، فهو خاطب للمفرد، لكن المقصود منها أنفس كثيرة مطمئنة، ليست نفس واحدة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فهو اسم جنس، وكذلك أيضا يطلق على النفس الزكية، هو اسم جنس، لكن إذا أشهروا بهذه الطريقة يعني كأنه يعني الأنفس كلها، وبالذات هذه النفس يعني موجه إليها الخطاب، لأنها بالفعل غضب عليهم الآن أهل السماء وأهل الأرض، اللي تجد اليوم أهل الغرب وهم كفار مع المسلمين مع العرب كلهم مجتمعين ضد هذه القضية وما فعلوه من الإجرام.